تغطي تغطي اكثر، تغطي. ايه دخلي ثياب لجوا. لسه كمان شو؟ على الكوع ده والله هلكت وما كانت تتسكر. مو معقولة سميحة، شو حاشيتي يا غرام؟ ماني حاجتها شي، شوية اكسسوارات، شو فيها يعني؟ هلا هدول شوية اكسسوارات حبيبتي؟ وين رايحين؟ رايحين على البحر مو على حفلة سواري. منديالاتنا ايه؟ هلا ناس ما بتسكرها، ناس بدها تسكري الشنطة. اخ اخ، شغلوني اليوم تسكير الشناتي. ايه ما بتضل قصة، بس الواحد يشغل. منيح ما شغلناك بالعتالة. هذا اللي كان ناقصني. ها تسكرت. لك يا الله. صبايا، حدا شاف لي بوطي الرياضة الأبيض؟ وين كنتي حاطتيه؟ بالحمام. لك في حدا بيحط بوطه بالحمام؟ لك ايه شبكي، كنت ناوية اغسله. لبونة، هذا البوطي اللي عم تدوري عليه؟ ايه والله هذا هو. وين لقيتيه؟ أنا غسلته امبارح ونشرته على البلكون. لك يسلموا ايديكي. لك ليش هيك قايم البيت وقاعد؟ شبكون؟ اوف خلص، بس لنرجع نرتبه من اول وجديد. قصدك الست نور ترتبهم من اول وجديد؟ هاي كلها طلع على اللاذقية وهيك، لو طالعين على تركيا شو بيساووا؟ سميحة كأنه تأخر سامي. ما؟ لا ما تأخر، بس هو بيسوق على البطيء، ما بتعرفوا يعني. يا الله بده ينشل عمري على الطريق أنا. أخ بس لو ما كانت سيارتي بالتصليح كنت زتيتكم على البحر بساعتين ونص. الحمد لله اللي سيارتك بالتصليح، الله من فوق تلطف فينا. ها هي زمور جمال. سموحة احكي مع سامي شوفي وين صار. يلا. ايه. الو اهلين حبيبتي سموحة. لا ابدا، 5 دقايق عتسكر بكون عندكم. لك وين يا ربي، يا ربي منك، وين بدي استعجل؟ ما بتعرفي البلد مليانة شرطة وكاميرات ومطبات. طيب ولا يهمك، انتو جهزوا حالكم وحضروا الاغراض واستنوني تحت. ماشي يلا bye. يقطع عمرك العمى، شلون الناس بتسوق يا ربي. كنا روحنا ان شاء الله يا رب هيك ببنشر دولابه وما بيكون معه استبنه.